بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا بعدد من صلى وصام وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين، خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي في الغار والمزار، أفضل الصاحبات بالتحقيق خليفة النبي بالأفضل إمامنا أبي بكر صديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الناطق بالصواب والعادل بالكتاب امامنا بالحق عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ، وعلى صاحب الحیاء وقاصر القرآن الشہید المظلوم حین تلاوت الفرقان عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ، وعلى صاحب السیف والقضاء وناشر العلم والحدی واسد اللہ الغالب امامنا سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ، وعلى السيدين السندين شعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى سيدات الطاهرات بنات النبي المصطفى وأهل بيته المطهرات رضي الله تعالى عنهم، وعلى أمية النبي المجتبي سیدنا العباس و سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہما، وعلى كل الصاحب رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین. اللہ فی اصحابی لا تتخذوهم من بعدی غرضا فمن احبهم فبحبنی احبهم ومن ابغضهم بغضی ابغضهم، وخیر امتی کرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم. تعدلوا عباد اللہ رحمکم اللہ. ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون. اذکروا اللہ العلی العظیم الکریم یذکرکم وادعوہ یستجب لکم ولذکر اللہ تعالی اعلی واولی واعز واجل واتم واعظم واکبر واللہ یعلم ما تصنعون.